هنعمل اول حاجه انا وعمار بنتحرك كده في المحطه بتاعتنا. يبقى ده الطبق بتاعي، ده الطبق بتاع مين؟ بتاع عمار. هبدا اتحرك اصفر. ايه اللي بيحصل؟ انا بتجي اتجاه الشمال بس ما بروحش للطبق على طول، بطلع كده كده. عمار بيعمل ايه؟ نفس الحركه بتاعتي كده. يبقى كده اول خطوتين، صح؟ مسافه ما بتعمل كده بقى انا بقى وش لمين؟ لكريم. عمار بقى وش لمين؟ لميدو، صح؟ بطلع خطوتين لحد ظهري مدي ايه؟ للطبق. باخد باص برجلي اليمين بس. ايه اللي بيحصل؟ بلف بلاقي نفسي فين؟ على الكنز ده. عمار خد باص برجلي اليمين، لف بيعمل ايه؟ لقى نفسه على الكنز ده. بتحرك بصفر اطلع باخد باص برجلي الشمال والف وشي الاقي نفسي فين؟ على الكنز ده. اتحرك تاني، اتحرك باص برجلي اليمين